السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل الدنيا، اهلا بيكم. انتوا كنتوا فاكرين الخيط ده ان انا قلت لكم ان انا جبته، بس كنت شاكه في وزنه. فعلا هو اتقال لي 50 جرام، وربنا يشهد ان اتقال لي 50 جرام هو. والنوع دوت من الخيط برضو وريته لكم في ريفيو عنه مخصوص، لان شكيت في وزنه، فجبت مخصوص ميزان مخصوص ليه عشان اثبت لكم قدامكم يعني مش انا اللي عاملاه، انا بصوا زي ما هو كده مقفول، ما عملتش فيه اي حاجه، وجبت الميزان اهو قدامكم اهو، وهعمله اصفره. وادي الميزان بصوا، ده 31 31 وزن الخيط اهو. اجي الناحيه التانيه كده اهو، وزن الخيط 31 31. شايفين يعني الغش وصل للدرجه دي؟ انا قلت لها انا مش يعني انا ما قلتش تقول لي وزنه قد ايه. انا بسالها بقول لها بكام دي؟ قالت لي دي 50 جرام بايه؟ بصوا 17 جرام، 16 كمان، 17 16. شايفين؟ شفتوا قد ايه الغش وصل بينا؟ يعني هي تقول لي 50 جرام ب 15 جنيه ليه؟ وانا استغربت صراحه، يعني عشان كده انا ما كنت شاكه وما ارتحتش الا لما قلت اوزنها، علشان كل الريفيوهات اللي انا عملتها معاكم، كل الغرز اللي عملتها معاكم، كل الكوفيات والشالات اللي انا عملتها، وقلت 50 جرام ميزان قد كده، الطول والعرض قد كده والوزن قد كده. يا جماعه هي زي ما انتم شايفين دي 20 والتانيه 30 او 31 جرام. تمام. انا قلت عشان اخلص ضميري، لان انا اما عملت معاكم الغرز عملتها على وزن الاساس ده، وانا ما ارتحتش برضو لان كنت شاكه في الوزن خفيف جدا على 50 جرام. فانا اتاكدت وجبت الميزان مخصوص قدامكم علشان تعرفوا ان انا والله انا اشتريتها فعلا بنفس الكلام اللي قالته، وعملت الفيديوهات على كلامها هي. لكن لما جت فرصه واتاكدت وجبت الميزان عشان اتاكد، لان انا ما كانش عندي الميزان اصلا، بس هو مهم جدا لكل شغل الكروشيه، هو مهم. انا يعني كنت مأجل الموضوع ده شويه، وفي الاخر لقيته لا، لازم يبقى موجود، خصوصا للناس اللي بتشتغل معاكم كروشيه. لازم اعرف ميزان القطع اللي هعملها عشان تقدري اقول لك كميه الخيط اللي محتاجاه. وده كان مهم جدا في الفيديوهات، لان الناس كتير جدا بتسال على الموضوع ده، فبتحتاج كم كميه الخيط اللي محتاجاها عشان تعمل اي مشروع عايزاه. انا دلوقتي عملت قلت لكم الموضوع ده عشان ابقى براء من موضوع الغش اللي بيحصل في موضوع وزن الخيط. فانا النهارده هعمل لكم الغرزه دي. بصوا الكوفيه دي والغرزه ديت في منتهى الجمال اهي. طبعا دي 20 جرام زي ما انتم شايفين كده، دي 20 جرام عشان اقول لكم بس ان النهارده هنعرف طول والعرض ووزن الخيط المظبوط معاكم. فانا هقول لكم ال20 جرام فضلت منها الحبه دول، مش هيكمل سطر معايا، فما رضيتش اكمل بيه السطر. ال20 جرام عملوا قطعه الكروشيه دي، وعامله طولها 36 سنتي في عرض 9 سنتي. تمام. دي عباره عن 20 جرام، والغرزه سهله جدا. انا استخدمت في الغرزه دي، بصوا جمال الغرزه، بصوا البروز بتاعها. شايفين؟ طبعا الابره اللي انا استخدمتها ابره اصغر من مقاس الخيط، انا استخدمت 4. فانا بقول لكم استخدموا يا 5 يا اكتر من كده علشان تدي الليونه المناسبه. دي كانت ناشفه شويه، فانا حباها اعملها بخيط اقل عشان اوريكم بس البروز بتاع يبان اكتر معاكم في الفيديوهات، اكتر تبانوا الغرزه معاكم. شايفين البروز ده بتاع الخيط وبتاع الغرزه. الغرزه اللي استخدمناها النهارده، طبعا الغرزه الاساسيه غرزه السلسله، اللي هي بدايه شغلنا في كل معظم الفيديوهات. والغرزه بتاعه الرسمه النهارده غرزه الحشو مع غرزه نص عمود. تمام. هنبدا مع بعض غرزه النهارده ونشوف الجمال ده يتعمل ازاي في منتهى السهوله. شايفين؟ تمام. هنيجي نحطها على جنب ونشتغل مع بعض. بنبدا باي عدد من الغرز السلاسل. تمام. الخيط ده بدايته هتقطع، هتبوظ، هقفله بس كده.
عشان ما يتنسلش معاكي. وبعدين ببدأ مع بعض بعدد من الخيوط، السلاسل سوري، ملهاش يعني رقم معين، تقدري تعملي عدد السلاسل اي عدد سلاسل تحتاجيها. الغرزة بتبقى بالعرض مش بالطول، زي ما انا عاملاها كده تمشي بيها بالعرض، زي ما هشتغل بيها يعني تمشي بيها بعرض الايه، يعني مثلا عايزه تعملي مترين تعملي مترين من السلاسل، تمام، وتشتغلي عليهم بعد كده. انا هعمل الغرزة بالشكل ده، بسيب غرزة وبدخل في الغرزة التانية واعمل ايه، واعمل غرزة حشو، تمام. وباجي في كل غرز من الغرز اللي انا عملتها، وزي ما انتوا شايفين انا معدتش، بعمل غرز حشو، تمام. هتمشي على غرز الحشو بتاعتك لغاية اخر الايه السطر، تمام، بالشكل ده. انا كده خلصت الايه الغرز بتاعت الحشو. جيت بعد كده في هعمل الغرزة بتاعتي الرسمة، يعني هعمل 1 2 سلسلة وبلف الخيط، وباخد الخيط معايا وبدخل فيه. طبعا ديت تبع السلاسل فما بدخلش فيها، بدخل في اول غرزة بالشكل ده تقابلني، وباخد الخيط على الابرة، وبعدين بدخل في الغرزة التانية بتاعت الحشو واخد الخيط بالشكل ده، وبعدين بقفلهم بمنزلقة كده، تمام. باخد الخيط وبدخل هنا وبعمل غرزة، وبعمل احملها على الابرة الخيط بالشكل ده، وبقفل بمنزلقة وبقفلها بالشكل ده، تمام. باخد الخيط على الابرة كده، وتاني غرزة واخد الخيط على الابرة وبقفل معاكم بالشكل ده، وبقفلها. باخد الخيط وادخل هنا في الغرزة واحمله على الابرة، واخد الخيط واحمله على الابرة بالشكل ده. ادي 1 2 3 5 ودي 6، بس باخدها واطلع بيها بالشكل ده. باخد الخيط تاني 1 2، تمام، وبقفلهم بالشكل ده كده. وباجي هنا في اخر غرزة معايا اهي، باجي اعمل غرزة حشو، تمام. باخد الخيط وبطلع غرزة واحدة وبلف الخيط، وباجي في غرزة الحشو دي الخطوة اللي بعد كده بعمل غرزة حشو، وباجي في الغرزة بتاعتي هنا اللي لما الخيوط بعملها، بدخل كده وبدخل بعمل غرزة حشو، وباجي هنا وبعمل غرزة حشو في غرزة نفسها، بدخل بعمل غرزة حشو، والغرزة اللي وراها هنا الفراغ ده بعمل غرزة حشو، جوه الغرزة بعمل غرزة حشو، وفي الفراغ هنا بعمل غرزة حشو، جوه الغرزة غرزة حشو، وفي الفراغ هنا غرزة ايه حشو، وهكذا لاخر ايه الغرزة. باجي هنا بعمل غرزة حشو، وفي السلاسل هنا باجي اعمل اخر غرزة حشو معانا، تمام. دي الصف بتاعنا. عملنا الرسمة التانية اهي، الرسمة بتاعت الخط دي اللي هو التاني واحد، غرزة الحشو، غرزة نص عمود اهي، شايفين جمال. نيجي بقى الخطوة اللي وراها، باخد الغرزة كده وبدخل الناحية التانية الف كده، وبدخل هنا اعمل في اول واحدة غرزة حشو، تمام. دي بتثبت لك الغرزة الرئيسية علشان ما يبقاش فيها بتحود او بتبقى مش مظبوطة، فبتعمل زي ايه، زي خط مستقيم في اول. باجي هنا على غرزة الحشو اهي، الغرزة دي التانية، في هنا مسافة بدخل فيها كده وبطلع من الناحية التانية من ورا، باخد الغرزة ايه على الابرة، تمام، وباخد الخيط وبطلع بيه من الابرة بالشكل من تحت الغرزة، وبعمل غرزة حشو، يعني بعمل بريد امامي لغرزة الحشو اهي كده، تمام. بعمل بريد امامي لغرزة ايه الحشو، تمام. بعمل بريد امامي لغرزة الحشو،
تمام اهي. بعمل بريد امامي لغرزة الحشو بالشكل ده، وبعدين في الاخر هنا بعمل غرزة حشو اثبتها. تمام اهي. والناحية التانية بقى بصوا الغرزة عاملة ازاي، البروز عامل ازاي اهي. السطر الجديد دلوقتي انا عملت البروز بتاع الايه الغرزة، فباجي السطر الجديد بطلع غرزة سلسلة وبلف، بشتغل غرزة حشو على كل ايه السطور برضو، يعني بمشي غرز حشو كده عشان استعد لايه للغرزة الجديدة اللي هي النص عمود، عشان اكررها تاني. انتوا واخدين بالنا؟ يعني انا كده خلصت الغرزة وببدأ كده عايزة اكرر، فبعمل غرزة حشو. تمام اهي، دي بداية الغرزة الجديدة. تمام. سبحان الله سبحان الله اهي. اللي عايز يعد الغرز يعدها، بس نخلي بالنا في الاخر من نبوظ الغرز يعني ونضيع غرز والسطر يكون مظبوط. بطلع 1 2 وبلف الخيط كده، وباجي هنا على الغرزة دي، طبعا دي ملناش دعوة بيها. اول غرزة باخد الخيط بالشكل ده وبطلع الغرزة التانية. تمام. وبقفلهم بمنزلقة، باخد الخيط والغرزة اللي وراها على الابرة كده، باخد الخيط الاتنين كده واقفل، باخد الخيط الغرزة دي على الابرة والغرزة التانية وبقفل، باخد الخيط الغرزة اهي، وبعدين الغرزة التانية وبقفل كده، ادي غرزة والغرزة التانية وبقفل بالشكل ده، وبعدين باخد غرزة حشو. تمام اهي، دي بدايتنا وادي الغرزة بتاعتنا. تمام كده شايفين؟ بطلع بقى غرزة سلسلة وببدأ اعمل غرزة حشو هنا اهي. تمام. وبعدين بدخل في الغرزة بتاعتي وبعمل غرزة حشو، وفي الفراغ هنا بينهم بعمل حشو، في الغرزة بتاعتي هنا حشو اهو، وفي الفراغ حشو، في الغرزة بتاعتي حشو، وفي الفراغ حشو. تمام اهي، غرزة حشو في الفراغ حشو، وبعدين في السلسلة هنا باخد حشو. تمام اهي. ببدأ بقى انا اعمل اللي هو الجزء اللي هو اللي هو بريد امامي في غرزة الحشو، وبعد كده بطلع زي ما بالعرض اللي انت عايزاه، وزي ما عملت هنا اهي النتيجة اللي انا قلت لكم عليها في منتهى الجمال، جميلة جدا وسهلة قوي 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 وسريعة كمان، ما خدتش وقت معاكي. وزي ما انت شايفة دي 20 جرام مش 50 جرام، 35 سنتي تقريبا، زي ما قلت لكم في اول الفيديو، في عرض 9 سنتي. يعني هتعرفي تحسبي برضو كمية الخيط اللي انت عايزاها، بحيث ان انت حتى لو كانت نوع خيط مختلف هيبقى قريب من الخيط ووزنه حتى لو الوزن الخيط ده خفيف بيعمل لك امتار كتير، بس انت تبقي دلوقتي عارفة ان ده عبارة عن 20 سنتي او 21 سنتي او 21 جرام. شكرا لكم جدا، والى اللقاء، وباذن الله نتقابل في فيديوهات تانية اجمل واجمل واسهل كمان. مع تحياتي جيهان الانصاري.